أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.